الله عليه وسلم وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب وشهد المنام الغيبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان عليه السلام لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله، فول وجهك شطر المسجد الحرام. وفي الأمير ندعو الله أن يوفقنا لمقابلة عظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمته على المعمورة كلها ونسعد في الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.